سألني سائل كريم بمناسبة ما تصنعه الميليشيات الشيعية في المجتمعات السنية، وخاصة في العراق وسوريا واليمن وغيرها من البلاد السنية، ما هو الموقف من الشيعة وما هي نقاط الخلاف الأساسية بين الشيعة وبين أهل السنة والجماعة؟ وأنا أقول في الإجابة على هذا السؤال إن الشيعة لديهم مذهب فقهي هو المذهب الجعفري، وهذا المذهب مذهب فقهي معتبر ومعتمد. ومصر عندما أصدرت الموسوعة الفقهية منذ ستينيات القرن العشرين أصدرت الموسوعة على المذاهب الثمانية، مذاهب الفقهية الثمانية، 4 لأهل السنة: المذهب الحنفي والمالكي والشافعي والحنبلي، والمذهب الجعفري والمذهب الزيدي والمذهب الإباضي والمذهب الظاهري. إذا مصر تحتضن المذاهب الفقهية المعتمدة سواء كانت شيعية أو كانت سنية. أما الخلاف فهو بين أهل السنة والجماعة وبين الشيعة حول نظرية الإمامة. أهل السنة جميعا يعتبرون الإمامة والخلافة والدولة والسياسة من الفروع، ليس فيها تكفير، إنما فيها صواب وخطأ، فيها نفع وضرر. الشيعة نقلوا الإمامة من الفروع إلى الأصول واعتبروها أم العقائد، ولذلك يكفرون جميع من يختلف معهم في نظرية الإمامة. يكفرون أهل السنة والجماعة الذين هم 90% من المسلمين منذ السقيفة وأبي بكر إلى هذه اللحظة التي نعيش فيها. إذا هم نقلوا الإمامة من الفروع إلى الأصول، وعندهم لون من الغلو غير المعقول فيما يتعلق بتأليه الإمامة وتأليه الأئمة. يعني نحن نعتبر أن الإمامة والخلافة والسياسة ورئاسة الدولة تكون بالشورى، تكون بالبيعة، تكون بالاختيار. هم يعتبرونها بالنص والتعيين من السماء، وليس للأمة شأن ولا للشورى شأن في ذلك. ولذلك في أوائل القرن العشرين كان الشاه في إيران يريد أن يقيم مجلس شورى. علماء الشيعة رفضوا الشورى لأن الشورى عندهم حرام. هم يعتبرون أن الشورى مرفوضة لأن الشورى هي التي جاءت بأبي بكر الصديق. ولذلك الشيخ عبد العزيز جويش في ذلك التاريخ في أوائل القرن العشرين وصف هؤلاء العلماء الشيعة المعادين للشورى وصفا يحتاج إلى فنان يرسمه. قال: عمائم كالتمائم، ولحى كزقون الخيول، ومسابح حباتها كبيض الحمام، وألسنة لا يستريح معها كاتب السيئات، وجبب كأوراق الكرنب. إذن وصفهم هذا الوصف الكاريكاتيري لأنهم يرفضون الشورى. الشيعة عندهم غلو في الأئمة يؤله الأئمة. على سبيل المثال الخميني يقول: إن لأئمتنا عند الله مقام لا يبلغه نبي ولا رسول. يقولون إن الله قد فوض إلى الأئمة الخلق والرزق، وأن حساب الناس عليهم وإياب الناس إليهم. يقولون إن الأئمة الوحي مستمر عندهم حتى بعد ختم الوحي والنبوة، روح القدس تنكت في أذنهم. يقولون إن الأئمة يعلمون كل الكتب، كل العلوم، كل اللغات، دون أن يدخلوا كتاب أو مدرسة أو يتعلموا على إنسان. يقولون إن الأئمة لا يموتون إلا عندما يريدون ويعلمون متى يموتون. يقولون إن الأئمة لهم ولاية تكوينية على ذرات الكون وعلى التشريع. إذن هذا الفكر المغالي الذي يؤله الأئمة ويعتبر أن الله قد فوض إليهم الخلق والرزق، ويعتبرون أن الإمام له كل سلطات الرسول وكل سلطات الله سبحانه وتعالى، بل إنهم يفضلون الإمامة على النبوة لأنهم يعتبرون أن النبوة لطف خاص انتهى أجلها، بينما الإمامة لطف عام مستمر إلى آخر الدهر. إذن هذا الغلو في الإمامة، هذه الكهانة الجديدة تحت ظلال الإسلام التي تفوقت على كهانة الكنيسة الكاثوليكية في العصور الوسطى في أوروبا، هي نقطة الخلاف الأساسية بين أهل السنة والجماعة الذين يمثلون 90% من المسلمين وبين الشيعة الذين يمثلون 10% من المسلمين. تلك هي القضية الخلافية الأولى، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.